يا اهلا وسهلا مرة اخرى، رجعنا لكم وبنقول لكم كل سنة وانتم طيبين، وكل لحظاتنا شايله السعادة وشايله السمح وشايله الاخبار الجميلة. في معيتنا اليوم الضيف الرائع، حقيقة احنا كنا بنتونس في الفاصل، اثناء هذا الفاصل الغنائي، رجل يحمل كثير من المعلومات، رجل يحمل في طياته الكثير من التواريخ المميزة والعناوين المميزة ايضا. اسعد جدا ونسعد في قناة الشروق اليوم باستضافة الباحث في التراث والباحث الاجتماعي المميز ضيفنا سمير بكاب. فيا أهلا وسهلا بك، حبابك عشرة، نورت وشرفت. كل عام والأحباب بخير والطاقم الشغال، الناس بياكلوا في اللحم وانتم يعني بتفرحوا الناس، ده ذاته كويس يعني. الله يسعدك. هم قاعدين بيفتشوا على الأتي ويا اخوانا جيبوا ده سووا لنا، وانتم شغالين بتبثوا لهم هذه الأعمال الراقية. كل عام الشعب السوداني الطيب بخير، ونتمنى ان يكون رخى ورخص وبترول السنة الجاية، وما تكون في كورونا، لانه كورونا دي مع زبالة صراحة يعني. الله المستعان، الله المستعان يا رب. طيب، في البداية لو تحدثنا عن ملامح العيد في السودان ومختلف العادات. هذا السؤال حقيقة رائع جدا، لانه العادات بالذات العيد في السودان يختلف كثير جدا عن بقية الدول الجيران. العيد في السودان ذاته شقين، شق حضري وشق ريفي. الشق الحضري فيه شقين أيضا، فيه الشق اللي فيه العبادة وفيه الشق اللي فيه العادة، والعادة غلبت هسه بقت ما عبادة. معلش ما تزعلوا مننا الناس البندر، لأنه دي حقيقة بالمناسبة يعني. أما الريف فما زال يحتفظ بأشياء غاية في الرقي، يعني معظم الريف السوداني لأنه ملتزم بالمسيد والخلاوة وعندها حاجاتها المميزة جدا، وأولى هذه الأشياء نلقاهم كلهم بيذبحوا مع بعض، وكلهم بيقعدوا مع بعض سواء في المسيد أو في البراحات الموجودة قدام البيوت، وتلقي كم هائل جدا من الفرح والسرور. الأطفال بيلعبوا ألعابنا الشعبية، شدة وشليل وكل الأشياء الجميلة الما مربوطة بالبندر ولا مربوطة بالحاجات اللي بيلعبوا بيها الأتاري والطاخ طاخ طخ طخ. الأطفال بيقوا إرهابيين بصراحة يعني كده يخوفونا. زمان الطفل لما تشوفه جاري حتى الواحد بيبقى سعيد، يجي بتديه 10 قروش، او الليلة لو اديته 100 ما ياكل. بعاين لك 10 10 حتعمل لي شنو؟ هذا الفقير ما هذا يعني. نحن العيد في الريف يلتزم بالتزام الناس، لانهم ما محتاجين انه يمشي السوق، لانه هم زارعين اصلا وهم رعاة اصلا، فالسعيه موجودة. انت ما حتشيلي قروشك عشان تمشي تشتري وتخشي في مع الدكم ودم، لا، فانت من عندك بتذبحي، فعندك ناكل مما نزرع. ايوه، العبادة عالية عندك، وبنفس المقياس هم في تواصل ما بين مجموعات، انه ده يجي لده وده بيمشي لده، وكلهم مرتبطين مع بعض في الاحياء، كل الاحياء مع بعض ملتزمة بانها تكون متكافره. حتى الناس اللي ما عندها سعيه بتلقي السعيه مشت لهم بالليل بدون ما في زول يوري الاقربون بيعمل بالشغل ده. فنحن محتاجين انه الحاجة دي نرجعها ثاني، لانه احنا الان اصبحنا كالفرنجه صراحة يعني، وما نزعل من بعض. احنا المفروض نقول حاجاتنا، عشان لما اقيف انا قدام مراية نفسي بحاسب نفسي، حاسبت نفسي بالتاكيد انا حصلح مساري، لانه احنا محتاجين نصلح المسار. هنصلح المسار 200 في حاله واحدة بس، اللي هي بالحب. يعني نقول انه الحب اهم مميزات التكافل الاجتماعي. بالضبط كده، لو ما بتحبي ما بتتكافلي. لازم هذا الحب في كل حياتنا، في كل حالاتنا، في كل حاجاتنا، لأنه الحب هو الكلمة هي 4 حروف، لكن كل كلمة لها مضامينها، كل حرف له مضمون. وبعدين الناس طبعا مطوها زي ما لا، الحب يخرج من القلب ويذهب إلى القلب، ما في حتة ثانية. وده مهم جدا جدا. فعشان كده نلقى الريف متضامن متحاب، لأنهم الحب عندهم سمة أساسية، عكس البندر مجارينا ما بعرف، وممكن الجاري اللي أنا ما بعرفه ما بيعرفني، وممكن احنا الاثنين بنعرف بعض ومن حتة بعض وما بنعرف بعض. فحقيقة العادة في البندر اللي بقت مربوطة بالعيد لانه سنة، لكن في الريف نلقى فيه الكم الهائل من التعامل الراقي. بتلقي اذا خشيتي بيت لو ما شلتي من حلاوتهم او شلتي من خبيزهم ما بيخلوك تمرقي، على الاقل يعطروك، يجيبوا لك العطر يعطروك. ده وين هسه؟ ما في بيعمل كده. المهم يكرموك باي طريقه كانت، ده مهم، ويلحوا عليك وعليك الله وعليك الرسول. طب ما ده طالما دخلت الفكرة بتاعت الدعوة بانه الله عزيز والرسول عليه الصلاة والسلام عزيز، فانت ما بتقدر تقولي لا. يحلفوك خلاص بالعزيز الغالي. بس خلاص انت ما عندك، لازم تنتظر. فدي واحدة من الاشياء الكويسة، تبي تخش البيوت مفتوحة ومجموعات، وكل سنة وانتم طيبين، كل عام وانتم بخير. الناس طريقة خشوا الاستئذان صفقتين وداخل البيت. ما في البيت بيتك. على طول اليوم. كل البيوت واحدة. المدة 30 يوم انت سعيدة. وبعدين الايام دي بالله، لانه ان احنا السعادة عندنا نسب والحزن نسب في التراكيب العامة اصلا يعني. طبيعي. ما انت ما فرحانة طول اليوم ولا زعلانة طول اليوم ولا متنشنه طول اليوم ما بين ولا هذا وذاك. اي بالضبط كده، لانه دي طبيعة الحياة، التغيير والاشياء الماشية معك. فعشان كده بتلقيهم الثلاث ايام عندهم متمكنة جدا، وحتى اليوم الرابع بيكون الباقي من اللحم برضه تلقي فيه الجلسة بتاعت الجماعية موجودة. امس كان اليوم التاسع ل ذو الحجة. نعم. التاسوعة، العادة دي ما في حتة ثانية الا عندنا نحن. الكرامات بتتعامل للذين ارتحلوا عنا الى دار الخلود. الله يرحمهم ويغفر لهم يا رب. فتلقيهم الناس بتعمل كرامات خاصة بالحاجة دي. والكرامات الخاصة كمان بتصادف اذا كان امس كان الخميس، لو كان الاربع كمان الكرامة بتبقى مختلفة شوية، لانه فيها بليلة كده وشفع بليلة الأربعاء ثابتة يعني. طبعا عيد العيد بتبدا من كده. فتخيل كمية الحاجة دي، وهم بيشتغلوا معاك وهم بياكلوا معاك وهم كلها بالحب فرح وسعادة. بالظبط كده. غير كده تبقى الشغلة ما جايبه ثمنها ولا حاجة. يعني لو مشينا للبندر حتكون ملامح الشعير عامله كيف هناك؟ البندر هنا في شيء جميل، البندر المقسوم قسمين، القسم المتفرنج والقسم اللي هو متريف. اهلنا في الاطراف ديل بتلقيهم دائما قعداتهم قدام البيوت. هسه لو مشيتي مثلا على الكلاكلات او الحجوز وهم بالذات بتلقي الناس ضابحين، وفضل تسمعي كلمة تفضل في اي ركن. ده تكريم خاص اليوم لاهل الكلاكله واهل الحاج يوسف واهل الاماكن التي تشتهر طبعا. نعم. بالكرم. تفضل. نعم. تفضل ويحلفوا لك ويقعدوك وكده يعني. واذا انت صادفت اللحظة ديك اللحم طالع، لا والله تشيل لازم بس برك وكده. شوف برك دي وما في عذر يمنعك انه لا لا لا، وعليك الله عليك لازم حتاكل وحتتضيف. نحن محتاجين الحاجة دي كشعب سوداني، ومحتاجين الحاجة دي كأمة لها ملامح من الماضي الجميل اللي لسه موجود فينا. وأنا ما بقول ما تستحدث، لا، الحداثة مهمة، التغيير مهم، دوام الحال من المحال، لكن فلنستصحب هذه الأشياء معنا لأن العادات الجميلة عشان احنا نوريها. نعم. لمن هم بعدنا عشان يعرفوا من هو والجينة دي جاية من وين. جينة الكرم دي ما بتجي ساكت أبدا يعني. فاحنا مضطرين إنه نتعامل مع حاجاتنا بأناقة عليها، وهذه الاضطراريه جاية من حاجاتنا نحن اللي احنا نعتمد عليها من الماضي الجميل. فلذا بتلقي مثلا التاسوع لما الناس تعمل مثلا في الشمال بيعملوا قراريس كده وقعدات على النيل بالذات بعد المغرب. ايضا في الجزيرة هذه العادة موجودة على الازرق او على الابيض، الناس المربوطين بالنيل تلقي فيهم العادة دي موجودة. نعم. في بعض المواقع اللي هي في السافانا، دول السافانا زي ما بنسميهم نحن، ديل بنلقيهم التاسوعه دي عندهم لكن بشكل اخر، ما فيها عادة، لكن العادة فيها مربوطة بالبليله بس، كان حمص او كان عدسيه او يعني. والبليله مربوطة بالعادات والتقاليد، والشيخ يجي بعد المغرب بعد ما يصلوا والدعوات الكاربه، مع انه العشرة الاولى في ذي الحجة هي العشرة بتاعت الدعوات حقيقة يعني. نعم. وامس يوم الدعوات اصلا، عرفه يوم الدعوات، خصص هذا اليوم بالدعاء واستجابه الدعوات، ومهمة جدا. نعم. لانه الناس بيطلع جواتها، بيستحضروا، بيدعوا لكل الناس بدون فرز. فبتلقي حتى المتخاصمين في اليوم ده يتصالحون، أناقة يعني، بتروح بتذوب، الثلاث أيام يخلصوا تعود العداوة مرة ثانية. يا لطيف. خلينا في المحبة. خلينا في المحبة. عشان كده. نعم. ضيفي العزيز سمير، احنا في البداية قبال ما نخش مباشر على الهواء حكيت لي معنى اسم بكاب. نعم. اللي هو قلنا يرمز إلى الكرم لا محدود. نعم حقيقة دي. فالملمح ده إلى الآن يبدو أنه هو لا زال موجود في أماكن كثيرة من. نعم. السودان. نعم. أنه صاحب البيت بخلي بيته مفتوح للزوار وللضيوف وللمحتاج ولجميع أطياف المجتمع. إذا ما هو السبيل وما هو الطريق إلى نشر الفرح والسعادة في هذه الأيام ومعظم أيام العام أيضا؟ طيب. احنا محتاجين أنه أطفالنا ما نخليهم للقنوات. مرحبا بالقنوات، مرحبا. نعم. بهم تماما، على عيننا وراسنا، لكن ما نخليهم للقنوات وما نخليهم للمصيبه اللي اسمها ال social media. انا ما ضدها، لكن ال social media عندنا ماخذ الجانب السلبي جدا. كيف؟ اقول لك 90% من الناس اللي بيكتبوا على ال social media او اللي بيهاجموا او اللي بينتقد او يعني ما بنسمع خير منها ابدا، يعني كلها انتقاد. وسمير قال كده، ده هو مو ذاته وواته. واللي بينتقدني ما بيعرفني اصلا يعني عشان ينتقدني. للاسف الانتقاد طبعا له فنون، ولكن ياخذون الجانب السلبي، يعني مثلا ما بينتقد فعلك او قولك، بينتقدك ككل. ودي مشكله. بينتقد تربيتك، بينتقد اهل منطقتك، وهذا مما لا شك فيه خطا فادح. وده انا ما داير، انا داير شنو؟ عايز التواصل على مستوى التكنولوجيا تبقى هي مفيدة للطفل، نعلمه العادات الجميله. نعم، يمشي لحبوبته الوتد، وتد البيت. بالمناسبة كلمة حبوبه من ارقى الاسماء للجده. ونحن الوحيدين اللي بنسمي حبوبه، وكلمه الحبوبه جاية من الكلمة اللي قبل قلتها، الحب. يبدو انه عنوان حلقة برنامج تواصل اليوم حتكون عن الحب. الحب. حنسعى جدا انه احنا يعني نوصل وهنحب الحب ال cast كله. لاي مكان باذن الله تعالى. نعم ضيفي العزيز. فتخيلي انت الطفل بتسوقيه ويديه حبوبته، والطفله تمشي لحبوبتها. مرتبطين بالحبوبه. لما الاب او الام ينهر بيهتموا بالحبوبه. لكن الان ولا شغالين بالحبوبه، وعندهم كلام هم بيفهموه، وعندهم حاجاتهم اللي ما بتعرف ايه. يا اخي اسمع، اعمل طرش، اعمل اطرش، كبيره، مفردات انا ما بعرف بيجوها من وين. انا ما زعلان منهم، انا زعلان من سوء مناهجنا على مستوى الدراسة اللي خلت اولادنا يطلعوا من المنهج بتاع الاسرة اصلا، لانه تربيه وتعليم 75% تربيه. تربيه في المدارس، 25% للاسره. الاثنين راحوا. الاسرة ورب الاسرة جايين ورا ورا المعايش. لقمة العيش. نعم. وتربيه وتعليم ما عارف هم جايين ورا شنو. على كل حال، فبنرجع نقول كل هذه العلاقات الانسانية وكل هذا التعاضد، كل هذا التفاكر والمحبة لازم ترجع من الاسرة، لان الاسرة هي اللي بتنمي البذرة الاساسية. بالضبط كده. والام لان هي مهمة جدا. يعني احنا كنا بنتكلم مع بعض الاصدقاء صباح اليوم، بنعيد على بعض، واحد قال لي معلش يا استاذ، انت كنت بتقول انا يتيم وانت في عمرك ده. قلت له نعم، انا فقدت امي حقيقة يعني. قال لي الله انا يرحمه ويغفر له يا رب. الان عرفت الكلام اللي انت قلته ده. قلت له مالك؟ قال لي انا من 5 شهور امي الله يرحمها، شعرت بالليله، قال لي الليلة يوم العيد شعرت بان انا يتيم، لانه مشيت في البيت ما لقيت، انا كنت بشرب معاه الشاي واصلي معاه واجي راجع، مشيت ما شربت الشاي وجيت راجع البيت ما صليت، وهسه بقول لك كل سنة وانت طيب. قلت له قوم صلي ركعتين والله كريم. فتخيلي الفارق ده. الفارق ده بيخلق الحتة دي. انا عايز الطفل على مستوى المجتمع السوداني كله يعلموه منو حبوبه ومنو الجد، ما يقول جل كيف شنو تمنو يا اخي، قول حبوبه يا اخي. ما تسميهم وما تموت منها بعدين الحجة تكون ما حجه، انت مسميها ليه؟ طب هي مشكلة. لكن لقينا المجتمع ساير عليها. ولا فمشي معلش في نفس السياق اللي ماشي ما فيها تدوني الناس. لقب ما حقي. تدوني لقب الفيزا. يمكن فالخير يا حاجة عشان حتحج قريب. لا، ما مستحيل دي مع الكورونا برضه، لانه الحج بقى مربوط بالكورونا يعني صعب الله شوية. المستعان. الكوفيد. العوام القادمة من الله أمد في العمر بإذن الله تعالى. يلا الله يسلم للزمن ذاك. على كل حال، فاحنا محتاجين انه الاسر تعتني باطفالها، تعتني باجيال الجاية، لانه هذه الاجيال حيتحملوا وزر ما فعلوه الاباء والامهات. عشان كذا انا كل ما بتكلم عن حاجاتنا نحن من خلال العادات اللي كانت موجودة جات متواترة لنا، عايزين نشيلها نديها لهم، هم يجملوها، هم يعملوها رتوش، هم بأسلوبهم أحرار. وبطريقتهم. لكن الفكرة تكون ثابتة. مأخوذة مننا إحنا. الاصل واحد. انت عامل فروعك، انا ما عندنا مشكلة فيها. تفضلي. طيب صراحة الحوار معك جدا شيق وجدا رائع وغني وسلس بمعلومات كثيرة جدا، كما يقال نهر لا تنضب. لكن متابعينا ومشاهدينا نطلع الآن لفاصل غنائي مرة أخرى ونعود إليكم، خليكم قراب. مشاهدينا عدنا مرة أخرى بعد الفاصل الذي كان مع بشير علي الحاج، وعودة إلى ضيفنا المميز اللي أثرانا حقيقة بالعديد من المعلومات الرائعة سمير بكاب. فيا أهلا بك مرة ثانية، ونرجع نواصل حديثنا عن الأطفال وبهجة العيد والألعاب الشعبية الآن. أي احنا طبعا الألعاب الشعبية احنا تقريبا فقدناها. مع social media التقنيات. والجوال، نعم. يعني انا ما بعرف هل الشفع بتاع الزمن ده بيعرف زكاة بكت او حرينا ما بيعرفوها. فبقينا نتكلم مع الكبار، نقول لهم يا اخوانا اكتبوا لنا الحاجات دي عشان نعمل لنا كتيب صغير يرقد زي ما في المكتبة السودانيه، لانه بقينا ما بنعرف هم بيلعبوا شنو. يعني اعظم شافع تلقاه في الشارع بيلعب بيلي هسه، يعني الحاجة الوحيدة الباقية من الالعاب دي بيلي، لانه الالعاب كلها هسه في ما اعرف يجيبوا لك رصاص ولعوا النار يضرب يزعج الناس. الالعاب النارية تقصد؟ الالعاب النارية دي. يعني الصين شغالة قصادنا بس، يعني الحقيقة يعني. فنحن بنعاني من الحاجة دي، لانه الطفل من ابجديات حياة الطفل انه يجري، ما يقيف. يتعلم، ينمو. من السنتين ونص حتى ال7 سنوات لازم يجري، ده قانون رباني. لازم يجري. وانت الناس بيجوا في البيت، يا ولد بدو هو ما حيقعد لانه لا توجد لبعد سنه. هو الان ما انت الطفل بيمسك الموبايل وذاته بيشخط فيها. نعم، وقاعد في مكانه من ودي دون اي مشكلة حركه. ودي بتخلي نسب الدكتور، انا ما دكتور، لكن من خلال التعامل مع المجتمعات طبيه. بتقول انه الطفل كل ما يكون قاعد في الظل اليود بينقص في جسمه. ونقص اليود في جسمه لانه هو متعامل مع الشمس، والشمس عندنا عادة، حبوباتنا بيعملوا العادة دي، بيتعاملوا الطفل لما يلقوه لين. تعبان كده وبتاع، يقعدوا من 7 ل9 صباحا قدام الباب شايلين الطفل ده في الشمس. فالجسم بياخد كم من اليود. ودي طريقه جميلة جدا وشعبيه جدا وبدائيه جدا، لكنها قوية جدا وممتعة مصدر جدا. طبيعي لفيتامين د. بالضبط كده. وهم بيدخلوا ده خلاص الطفل بيبقى يتحرك، بيمشي، بيلعب. وحصلت حاجة زي دي مع بعض الاصدقاء اللي اتولدوا في المهاجر، لانه معظم الوقت هم مقفلين ومتكيفات وبتاع، فبيجونا بيتعبوا. فاطفالنا يتعاملوا مع اليود من بدري، فتلقوا عودهم كويس وقوي. فالاطفال الان ما بيجروا، فاذا هم عندهم اشكالية في التكوين البدني، ده شيء طبيعي. لكن لما بيجري في الشمس وبيلعب وما ساكن عربيته ومسوي له بتاعه، الحاجات الجميلة دي بتخليه متحرك. في العيد بتزيد الحركة بشكل الحركه، أكبر. لانه من البيت ده ماشي للبيت ده وجايط، ويمكن من اليوم كله ما ياكل، بس حاجة صغيرة كده، لانه 3 ايام دي بالنسبة له عيد. عيد ولا عيد. ولابس جديد ونظيف والنعلات نظافه، الله يكرمكم، حاجة كده. فتخيلوا هذا الطفل لما يقعد ما حيحس بجمال الحاجة بتاعته. لكن لما يتحرك الناس هتعرف انه زول متحرك كده. ما بتفقد الطفل لو ما تحرك. قاعد في حتة واحدة تفقدي كيف؟ ما هو اصلا قاعد في حتة واحدة، اهم شيء تلقاه قاعد. ما عملت حاجة معه. عشان كده انا بخليه يجري، اخليه ينبسط، اخليه يشوف عوالم جديدة عليه، لانه كل ما بيجري بيقع، لما يجري مرة ثانية في نفس الحتة دي ما بيجري لانه بيتعلم. لا بد. والتعلم ده مهم جدا. لكن الشخيطه ما حيعلمه حاجه، هيعلمه عمنا جوجل قاعد، وجوجل ذاته قاعد. طبعا احنا زي ما ذكرنا انه مواقع التواصل الاجتماعي وان التقنية الحديثة لها وجهين. يعني جانب سلبي وجانب ايجابي. الايجابي، نعم. لكن اذا الناس عرفت يعني توصل المعلومة دي بشكل ممتاز، اذا عرفت انه هي يعني تعيش الناس جو جميل، توصل معلومة صحيحه، فده اكيد يعني مما لابد فيه حاجة رائعه. وعشان كده انا بقول خلوا الطفل يلعب، خلوا الطفل ياخذ حقه. لكن للاسف ما تدي مسدس عشان احنا ما ما ننزعج. لا لا لا، ما يعني خلي المسدسات دي، يعني سيب اصل ما تسوي لي حاجة كويسه، ليه المسدسات؟ يعني صراحة يعني انا ده سؤال. على طاري المسدسات، في كثير من الاطفال كانوا بيصنعوا العابهم بنفسهم من مواد اوليه بسيطه. ما هي مثلا العربية اللي قلتها قبل شويه. يجيبوا الصفيحه او يجيبوا بتاع ويقعدوا وعود طويل. ويجيبوها او مثلا بتاع او بورا ويعملوا فيها اصوات ويكتبوا حاجات هم زي العربات، ما اعرف يا رائع وبتاع حاجات كده. واستغلال علب الصلصه واستغلال كل المواد الموجوده، بيبدعوا كانوا. السدادات بتاعت البارد. طيب يعملوا لها ساتك. تخيلي. طلع اصوات كده والوان. كلهم جميلين. الان لا، الان جاهز وابلاستيك، والابلاستيك ذاته بيضر لنا البيئة لانه اصلا مستهلك بيتكسر. فبيجدعوه بيتخش في مساحيق النار، فبتطلع لنا مصايب كثيره، ثاني اكسيد الكربون يبوظ لنا السودان، عصباز اصلا يعني بعيد عنكم. الله يرفع، الله يرفع الحال ان شاء الله. عيدنا بالعيد، وعايزين نتعامل مع عيدنا باناقه، انه العيد ده سنة مفروض ان احنا نحيي شعيرتها، لانه. لما فرح الخليل عليه السلام بالذبح العظيم والفدية بالكبش لإسماعيل، فرحته كانت عالية جدا جدا. نعم، أمر قالوا يذبح، ما في لك طريق، وسلم أمره. جاء قال له ولدي يا أخي ده، قال له افعل ما تؤمر هتلقاني صابر. نعم. الجمال هنا الابن خاضع للأب، وده نوع من أنواع الحب. ده داير، ولو ما حب ما بيخش. نعم. لازم انت لو ما حبيته ما حتديه. نعم. فانت بترعبه اكيد ما حيجي جنبك. خليك انت ذاتك حنين معاه. نعم. اقعد معاه وناقشه، هم ما صغار، ناس صغار في العمر أكيد. لكن الذكاء عالي والفهم اعلى. فالطفل عندنا مهم جدا انه نتعامل معاه باناقه عالية ونديه حظه من الفهم، انه هو فاهم. وما بفتكر ناس كتار بيفتكروا شوف هذول ما فاهمين، لا والله فاهمين، فهم اكثر منك. نعم. والفهم الفاهمين هم متابعين الوضع وفاتحين لك زي ما بيقولوا. ايوه، كبر كبر الشغلة دي. نعم. فتخيلي كم الطفل لما يتعامل معك ويجي يسالك والله الحاجة دي ما عجبتني، في امان الله بترد عليه انا شخصيا بعمل الحاجة دي، عارفها بقولها، ما بعرفها بقول ليه بعدين. بتناقشوا فيها لكن لازم. ايوه، ما بتمشيه. لا مستحيلة. نعم. لانه هو انا بدي حتة انه هو بني ادم، هو مكرم اصلا، وهو اللي حيزيد الكم بتاع النسل عندنا. نعم. وحيباهوا بي الامم بعدين. أيوة. اذا انت مهم، انت ما ساهل. انا حيباهوا بي الامم، طيب ليه يعني انت تحقر بي يا اخي؟ ما تحقر بي، خليك معي. ايوه، خليني سوا كده. فالمشكلة عندنا نحن محتاجين نقرا حاجاتنا ونديها حقها قبل العيد وفي العيد وبعد العيد. نعم. نعم. طيب انت قلت الاناقة الفكرية في التواصل مع الاطفال، في التواصل مع الناس الكبار والصغار وكل الاعمار. نعم. لما نجي الاناقة بتاعت الازياء واللبس والمظهر العام في فرحه العيد، كيف بتوصفه؟ الملابس في فرحه العيد بالذات في عيد الفطر يختلف تماما. لانه عيد الفطر مربوط بالخبيز والملابس. نعم. الملابس الجديدة. ايوه. والناس واحنا طبعا عندنا هذا، معلش يعني ما تزعل منا ايها المشاهد الكريم، انت قاعد تسويها بصراحة يعني ما تزعل مني. واضح وصريح. اي. نعم. يوم الوقفة نركب الستاير، يوم الوقفة بنحلق، يوم الوقفة بنفتش على الجلابية، يوم الوقفة بنقويها، يوم الوقفة ذاتها بنفتش على فحم، عشان احنا كل شيء يوم الوقفة. ليه؟ العيد جا فجأة، شنو جا فجأة؟ ده العيد مربوط بزمنه. نعم. انت اللي ما قادر تظبط امورك. نعم. تظبط امورك عشان احنا نقدر نتعامل مع الازياء دي برقي. احنا عندنا الجلابية والعمة من الميزة السودانية في اي حتة. بتمشي بجلابيتك اي واحد يناديك يا زول. اي زول. نعم. في ماشي في الشارع يناديك يا زول. يعني مثلا مشيت الامارات على سبيل المثال يعني. نعم. الاماراتية بيلبسوا جلاليب زينا. الاختلاف في هم بيلبسوا القطرة، احنا بنلبس العمه. نعم. وشالاتنا ما زي شالاتهم، اصلا ما عندهم شالات كمان. ما عندهم، لا. طيب احنا الله يكرمك المداسات برضه او المراكب ما زي حقتهم. هم بيلبسوا شباط، احنا بنلبس مراكب بتاعتنا بنصنعها المحلية. ايوه. فشوفي شكل الاناقة في التراكيب بتاعتنا. لما يكون زول ماشي ولابس جلابيته وخاتي شاله والعمة يعني قبة المهدي ماشيين الناس. نعم. فبتلقي الزول تان ده سوداني، ايوه هو ما كده. فدي ميزة. ودي اروع identity بالنسبة لي، عفوا اروع هوية. نعم. بالنسبة لي، عفوا اسف يا اخواني، اروع هوية بالنسبة للشعب السوداني. ايوه. هوية الجلابية والعمة، لانه دي هويته، دي حياته، بتميزه في تراكيبه وتراثه. فبتلقي شفت لك في العيد في الصلاة زول لابس بنطلون ولا قميص ما في خالص، حتى لو في كل الصفوف بيضاء وكل الرؤوس بيضاء مغطيه بالعمام، حتى جلاليب لو كانوا ملونات تلقي العمام بيضاء. نعم. ما في عمامه حمراء معلش يعني. أيوة. الا عند الهنود. ايوه. نعم. ده كمان بتراثياتهم يعني. ايوه. فنحن عندنا تلقي الجمال ده في النساء، الثوب شيء مميز. طيب عفوا عزيزي، لو تحدثنا مرة ثانية عن نقطة العمه، ممكن نحكي للمشاهد قصة العمه شنو؟ العمة. ايوه بالضبط. ايوه لها قصة معروفة، لكن كثير من الناس بيلبس العمه وما عارف قصة العمه ايه، فممكن نوريهم القصة بتاعت العمه بمفهومنا نحن العجايز ديل. العمه شباب وحيوية لسه. هي موروث قديم بالمناسبة. نعم. جاي من التاريخ القديم. ايوه. يعني ما اول امس. وكانوا بيلبسوا دائما اللي هم نسميهم علية القوم، الناس اللي هم النخبة. نعم. والنخبه اللي كانوا بيلبسوهم معظم الامراء على مستوى البلاط الملكي. كان بيتلبس نفس الطريقة بتاعتنا الهسع دي مع اختلاف الاحجام والالوان. ودائما الملك كان بيلبس الشغل ده قبل ما يتوج بالمناسبة. دي المعلومة السليمة في هذا الامر. اللي انت عايزه تقوليها ده ممكن تقوليها لهم انتوا عشان انا ما اتحمل الوزر بتاع الائمة. الائمة عندنا مربوطة بتقاليد ما قبل الجرتق. الملك لما يجرتقوه بيلبسوه العمه، وبعد ما يجرتقوا يقعد قاعدة كاملة على العرش بيشيلوا العمه يدوها لولي العهد عشان يجي هو يلبس التاج. اذا معناها نقول كانت في اقاويل اخرى حقيقة. انا يعني بعرف حسب ما قرات في التاريخ السوداني اللي هي العمه بيلبسها كان المحارب او الجندي. نعم. فبيكون طالع من بيته ما عارف هل هو حيرجع ولا لا، ولا ما حيرجع. نعم. فزي ما بقولوا بيكون شايل كفنه معاه جاهز. نعم. للموت. نعم. ان رجع يرجع فحباب الجاية ما رجع لا كفنه جاهز. يعني كانوا اسود في المعركة واسود في تعاملاتهم الطيبة. نعم نعم. انت وظفتيها توظيف شعبي، انا وظفتها. أيوة. توظيف علمي. نعم. وانا كنت جاي لكلامك ده، بس كنت عايز اقول المساحة بتاعت الكفن كانوا بيخطوها في جسمهم هم ذاتهم، العمه دي براها عشان نكون عارفين يعني. المقال اللي اتكتب فيه كلام سليم. نعم. لكن فيه حتة ناقصه. عشان كده لما قلت لك ما الامير اصلا هو قائد في الجيش. نعم. الامير اللي بيبقى ولي العهد ده قائد، ما قائد الجيش، ما زول شارع، لا. زول قائد، فبيلبس لانه هو متحدث. فلما بيقاتل، احنا عندنا المقاتلين عندنا ما كانوا سهلين عفوا. والمقاتل السوداني على مستوى التاريخ منسوب برماة الحدق. طيب ليه رماة الحدق؟ لانه كانوا بيستعملوا النبل اللي ما بيستعملوه الناس. ايوه. وكانوا بيستعملوا الرماح. الناس الثانية كانوا بيستعملوا السيوف. عشان تستعمل السيف لابد من حصان. ايوه. وعشان تستعمل السيف والحصان لابد من ان تكون عندك تدريبات. فديلا كانوا متدربين على اعلى مستوى. ايوه. ما عايزين نطلع من العيد ونتكلم عن القتال والموت، خلونا في العيد وجمال العيد. طيب وست الأيام. احنا الان مشاهدينا الاعزاء تحدثنا عن الزي السوداني بالنسبة للرجل، حنتحدث عن الزي السوداني بالنسبة للمراة، لكن بعد فاصل. نطلع فاصل قصير وراجع لكم مرة ثانية في برنامجكم تواصل، ابقوا معنا. عيد سعيد. ها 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 ها. عيد سعيد. عيد سعيد. ها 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 ها. عيد سعيد. عيد سعيد. ها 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 ها. عيد سعيد. يا أهلا وسهلا بكم مرة ثانية من أول أيام عيد الأضحى المبارك من قناة الشروق الفضائية صوت الثورة السودانية. نسعد مرة أخرى حقيقة بالضيف الرائع المخضرم صاحب المعلومة وصاحب الكلمة الطيبة الباحث في التراث والبحث الاجتماعي سمير بكاب. فيا أهلا وسهلا بك مرة ثانية. احنا قبل الفاصل كنا بنتكلم عن الزي العام في السودان وملامح العيد بالنسبة للرجل، فالآن عاوزين نفرد من المساحة للزي للمرأة السودانية. الزي للمرأة السودانية محتاج كم من المخطوطات. نعم. لأنه الثوب السوداني ما في زول بيلبس الثوب السوداني زينا إلا أهلنا في موريتانيا. الغريب الموريتانيين متمسكين بالثوب أكثر مننا، رغم إنه موريتانيا أخذت الثوب من عندنا. الناس اللي بيجوا مارين الحجيج واخذوا التوب من عندنا ومشوا، بقت حاجة متوارثة عندهم بقت وإلى حاجة الآن. ثابتة هاي. نعم. التوب برضو عادة زي الجلابية والعمة، عادة سودانيه قديمة، ما هي مبتكره، يعني ما جت اول امس، لا سنين. والتوب اذا نظرنا لبعض التصاوير القديمة عندنا بنلقاها في بعض الملكات لابسات التوب ده بشكل او باخر. للاسف الشديد نحن الان فكينا توبنا وبقينا برضو متفرنجين وبنلبس الحاجات بتاعت الفرنجه، كانما الفرنجه نحن منقوصين منهم، يعني بننظر لهم بالدنيا. لا، انا اعتقد الثوب السوداني لما تلبسها المراة السودانية هي ملكه وجاية من عمق تاريخ ملكي، وكما يقول الشباب الان الاسم الفخيم كنداكا، ما بتا مربوطة يا شباب بالالف، ها؟ كنداكا بالالف ما بتا مربوطة لانه ما كان مع عربية. كنداكا معناها المفاخره، وتطلق هذه الكلمة على الملكات الرائعات، ما اي ملكه بيدوها الاسم ده. تصنيف لازم. جميل. ملكة تكون مقدرة مقدسة لها قيمتها، ولو ما كده ما بيدوها الاسم ده. فالملكة اللي لابسة الثوب ده المفروض ان احنا نديها قدسيتها. البس ما شئت ان تلبس، لكن لما تبقى العلاقة بعيد خلي ثوبك فوق كل اعتبار. البس بنطلونك في اليوم اللي يعجبك، ما عندي مشكلة. البس skirt، البلاوز، كل اللي انت عايزه تلبسيه البسيه، متعي نفسك في الدنيا، ما عندي مشكلة. لكن لما نبقى نحن في مناسبة فليبقى السودان اولا، وليبقى الزي اللي احنا بنلبسه ثاني طوال، عشان احنا نبرز وجه السودان الجميل. لو شفنا كل الدول اللي حوالينا متمسكين بملابسهم، متمسكين بازيائهم، ليه نحن لا؟ ليه؟ هو دي طبعا مشكلة. أكثر فئة متمسكة بهذا الموضوع إلى الآن الحبوبات، يعني حتى في قعدتها في بيتها بتكون لابسة التوب. مرقتها وحركتها واستقبال الضيوف بتكون لابسة التوب. طيب. لما تكون قاعدة في العدة بدون مقاطعه لابسه التوب، وبالمناسبة صحيح. التوب ابيض. والعدة اللي بيقعدوها ابيض، ما حسب بقينا احنا نلبس الاسود، الاسود ما توب حداد ولا بيشبهنا. انا بمشي بعض العزاءات بلقى الناس لابسين اسود، مالهم ده يا اخوان؟ هم يروا من وجهة نظرهم انه لا ده طبعاً. تعبير لا عن لا. الحزن، ونحن لا، نسودها على روحنا. الحزن ما كان عنده ارتباط باللون الاسود، او يمكن انه الدنيا سودت في عيونه. شوفي بنتي، هنا في حاجة مهمة جدا جدا، اذا اللون الاسود الحزن معناه الليل كله حزن، الليل ما حزن. لا، الليل أنا بقول لك راحة. من وجهة نظرهم هم. وهذا خطأ فني، عشان كده أن احنا بنطلق حاجاتنا إطلاق الحاجة حرام. ليه؟ لأنه العادة عندي مرتبطة بقدسية الزي اللي أنا لابسه، وهذا اللباس اللي أنا لابسه بيميزني في كل العالم، كل الدنيا. لما أنا ماشي لابس جلابيتي وعمتي وهي لابسة توبة، أكيد مفاخرة العمة الحنة دي ما عند إلا الهنود، الهنود ذاته بيتعمل، لكن ما زي حنتنا. حنتنا مختلفة، النكشة مختلفة، الوضع مختلف، التراكيب مختلفة، شكل التعامل معاها مختلف، حتى لونها، وتراكيب العطور حتى عندنا. أدي الكهوة والخمرة وكمية الحاجات اللي بتعملها المرأة صناعة يدوية، اللي هسه بيجوا يخلوها مع مش عارف منو الأسماء اللي بيجيبوها بتاعت العطور البارزية. الجاهزة. نعم. ما بتشبهنا. خلي حاجتك هي ست الحاجة، لأنه كل ما أنت تميزي حاجتك كل ما أنت بتبقي فخورة بها. لكن ما عندك حاجة، ما عندك أصل، منو اللي حيشتغل بك؟ منو اللي بيشتغل بك؟ ما أنت ما عندك أصل أصلا. ال roots بتاعي في العطور اللي أنا تكلمت عنها، ال roots بتاعي في شكل الثوب اللي بتلبسه الحبوبة وهي قاعدة وهي بتمشط وهي بتعمل الحلة بتصوته وهي بتتونس مع الشفع وهي بتلاعبهم، كل هذه الأشياء بتدي بهجة. بتدي بهجة. وما ما بتتكلفت. انت لابسه ثوب، انت محتشم، ما عندك حاجة. لو جا زول خاشي ما فيها مشكلة. والتوب كان ذاته راكز. ليه؟ التوب مغطي، التوب جميل، التوب ثقيل، التوب هو كسوة، التوب هو ملاية في نفس الوقت. التوب هو عبارة عن حاجات كثيرة جدا. عشان كده عايزين نلمسها. هسه بيجي الارقام مهولة، يقول لك التوب بكم؟ 16 مليون. انا سمعت رقم يجيب عربية على كل حال يعني. يا لطيف. في ايوه، توب ما اعرف جاي من وين. وكله شغل صناعة صينية. بنضحك على روحنا. لا، خلوا عاداتنا وتقاليدنا وقيمنا هي موجودة، لانه العادات والتقاليد هي اصل القيم، وهذه القيمة بتبقى من انسان يتعامل مع حاجاته. انا عندي نيلين حلوين، والنيلين الحلوين بيلتقوا في حتة. التقاء حلو، وبيمر من هناك لاقصى الشمال بشكل نفس الطريق. كل هذا السودان بكل اشيائه حتى اللي انفصل منه بيلبس الثوب. فلازم نحن ندي اعتباراته ونقدسه تقديسه العام، لانه ما نقول والله لا بقت غالية. بالله بقت غالية كيف؟ ما انا بعرف البنطلون الا بالرقم الفلاني. ثمن البنطلون بيجيب ثوبين. والثوبين بيمشوا معي سنتين. والبنطلون ما بيمشي معي سنتين. هي تقريبا حسابات يعني. اذا عملناها حسابات خلونا نتعامل معها بالعاطفه. خلونا نعاين معاينتنا قيمة انسانيه ومميزة. وقيمه جميلة. ما لو ما مميزة ما بتبقى جميلة. قيمة جميلة بتضيف لك جماليات. هذا المطلوب انا بقوله. عايز اتعامل معاه كقيمه انسانيه تديني اعتبارات الاحترامات. Respecting، انا عايز عفوا الاحترام لازم يقوم على هذا الاساس. ما انا لما يكون لابسه توب، هسه مرة لابسه توب واقفة في حفلة والبنات الثانيات لابسه، المرة اللي لابسه توب دي بتركب اول زول بيركبوها. أيوة. وبيقعدوها اذا ما في مكان. تقديس هذا التوب ما قدسوها، هي قدسوا التوب لانه التوب جزء مهم جدا في حياتنا. هوية. ودي المهمة، ال identity، الهوية بتاعتنا. لانه الهوية سمه من مجتمعات، من البيئة بتاعتك بتطلع الهوية بتاعتك. غناك هوية، طنبورك هوية، الباسنجوج هوية، الدنجر هوية، كويس، الصفقة هوية، الزغروده هوية، السكلبه هوية، الدق بتاع المدق هوية، قاعدة الجبنة هوية، قاعدة الشاي عند البرامكه هوية. هويتنا في كل حاجاتنا، في تاريخنا. فعشان كده لازم نقدس هذه الاشياء عشان تاخذ حقها طبيعي. طيب يعني احنا نقول انه الهوية العامة في الزي السوداني بالنسبة للمراة هو التوب. ولا لو مشينا اذا الى اماكن اخرى مثلا الشرق او الشمال او كافة مناطق السودان. جميل. عنوان. Address. طيب ده العنوان الرئيسي. العناوين الفرعية قد تكون شنو غير التوب للمراة؟ شوفي، طالما هي لابسه توب فكل المعطيات بتجي غصبا عنها مخطوطة خطه. مثلا كلها. مثال المراة لما تلبس التوب اهم شيء بتعايني لها انت بتلقي الحاجات هي لابساها تحت التوب لازم بشكل الجماليات الموجودة فيها. ما بتلقي فيها الابتذال، ما بتلقي فيها التبرج العالي، ما بتلقي فيها السخف، معلش على الكلمة دي. سامحونا احنا في العيد، لكن في النهاية انا عايز توب انيق، تحته لباس انيق، ولابسه فوقه مداس انيق، الله يكرم السامعين، وكل ده بشكل منظم بالوان راقية متجانسة مع بعض بتديك السمة بتاعتك. بتمشي انت عارفه نفسك ماشية، ولو ماشية بتتبختري، من حقك تتبختري لانك لابسه توب. لابسه بنطلون ما بتتبختري. ولا بتمشي زي الراكبه عجله. لا ما بينفع. انا عايز توب يبقى اساس حاجاتي عشان انا افاخر بها الناس واقول ده حقي، والمراة دي كنداكتي ما كنداكت كنوم. يعني احنا مرة ثانية نرجع اذا للكنداكه اللي هي قلنا تقديس لمرأة فيها صفات جميلة، وده المطلوب على مستوى العلم، على مستوى العمل، على كافة المستويات. حكمت. حكمت. يعني أصلا المرأة كانت في عصور في السودان حاكمة. يا ست الناس، فرنسا لم تعطي المرأة حريتها. ولا الاتحاد الأوروبي عفوا يعني. هنا مناطقنا أدوا المرأة حق الحكم في 13 ملكة، ودي هدية مني للشعب السوداني. الله. 13 الله. ملكة. يعني دي معلومة حصرية احنا الآن نقول للمتابعين من خلال برنامج تواصل. في أول أيام عيد الأضحى المبارك. نعم، كل عام وانتم بخير. الله يخليك يا رب ويبارك فيك. إنه الكنداكة 13 ملكة. 13 ملكة، 13 أنثى حكموا الوطن. حكمنا وكانوا السودان. ملكات. وكان السودان بلد شاسع وكبير واسع وحضارة واسكت ساكت. والتوب ده من عندنا، ما من عندنا نحن. إذا ده موروث لابد أن إحنا نلتزم به ونلتزم بشكل كامل. ما ناخذ جزء ونخلي جزء. طيب. إذا الملمح العام هو الثوب السوداني للمرأة والجلابية البيضاء للرجل. والعمة البيضاء للرجل. للراجل. طبعا تغنوا الشعراء كثير في الموضوع ده. وحكوا كثير، وحتى الاكسسوارات اللي بتلبسها المرأة مع الثوب برضه كمان تغنوا ليها، اللي هي كان من أشهرها اللي تغنى بها المرحوم وردي لما قال بوبا. بوبا عليك جميل تقيل يا قمر. القمر، بوبا عليك وزي تقيل. ده كثير. شعراءنا ما قصروا. أم جدايل. أنا ما بتستحضرني عشان أنا طبعا بحب الغنى كثير لكن ما بحفظ، عندي اشكالية في الحفظ. نعم. لكن لما تسمعي غنى المطربين الجميلين الغنوا للتوب، سماحة التوب، يا وروعة بلدي يا التوب. حباب. نعم. وغني غني منو ما غنى من المغنيين الان ما فاضيين، لانه في 60 وفي 70 وحاجه كده. اسكت ساكت، احنا في مشكلة مع النفس الصاعد ده. احنا حتى الحب عندنا كان مربوط باتصال، واحد بيقول لحبيبته جيت قبل ميعادنا بساعتين من الحماس. ابا البيت وجاء، وهو هي تاخرت، لا هو الماجه. ايوه هو الماجه. وده كله من التوب، ما من الحتة دي. طيب ايه الجمال ده يا اخوانا؟ ايوه، وبرضه زي ما غنى المرحوم الساعة 5. نعم. يا حبيب ما تنسى. 5. نعم. بس ما يزوق هسه قول لزول جايك الساعة 5، تجي 5:30، لا 6، لو ما جيتك 7 تظني 8. يا راجل يا راجل التوقيت. نعم. لو كان القانون بيحكم بالإعدام على من يقتل الزمن، الشعب السوداني كله كان مات. يعني ده أهم عنصر وأهم حقيقة أغلى نعمة ربنا ادانا لها، التوقيت. لا يشترى. نعم. لا يباع. يعني وقتك هو وقتك أنت اللي بتتحكم به. بقول لك فلان ضيع لي زمني، لكن أنت ممكن تستغل وقتك في عمل حاجات كويسة. وعشان كده العيد بيظبط الشغل ده. أيوة. 3 أيام الزمن فيه مظبوط، ناس فلان ضابحين، ناس فلان ضابحين كده. تفوت ال3 أيام ترجع إلى العادة القديمة، كان ما جيتك في البتاع تعالي في البتاع، وعشان وتبقى البتوع كثيرة جدا، بتبقى نحن. إذا دي دعوة إنه إحنا نوجه باستغلال نعمة الوقت بالاستغلال الصحيح. مهمة جدا. مهمة جدا، لأنه المواقيت ذات قيمة، لأنه الأهلة المربوطة في تعاملاتك مع الحاجة لابد بتكون مقدرة. يعني أنا حطلع عارف أنا ماشي الحتة الفلانية، بمشي الزمن إذا جاي بالمواصلات المفروض أطلع بدري. يعني ما أنوم وأطلع، لا والزمن 5 دقائق. بورك لأمتي في بكورها. وبكل المعطيات. نعم. طالما أنت مقدس الزمن أنت أمورك بتمشي مرتبة، تتبارك وما بتبقى فيها. نعم، أي فواصل. تتبارك. نعم. الله يديك العافية. إذا متابعينا مرة ثانية حنطلع فاصل قصير وراجع لكم مرة ثانية، وكل سنة وأنتم طيبين. يا أهلا وسهلا بكم مرة ثانية، وصباحكم زين، صباحكم جميل، صباحكم شايل كل الجمال وكل النوايا الجميلة المحققة والأمنيات الرائعة بإذن الله تعالى. في حواري مع ضيفي المخضرم الأستاذ سمير بوكاب كنا بنتكلم عن الملمح السوداني العام بالنسبة للعيد وغير العيد من ناحية الأزياء ومن ناحية الأناقة. طبعا أناقة ظاهرا وباطنا وفي القول وفي الفعل، ويعني عندها مناحي عديدة جدا. إذا بالعودة إليك مرة أخرى ضيفنا العزيز سمير، قلنا إنه الثوب السوداني هي الحاجة اللي اتفقت عليها جميع الأطياف والأحزاب إنه هي الملمح السوداني الأهم. طيب لما نمشي لمنطقة خارج العاصمة، نبتعد عن منطقة الوسط ونذهب إلى مثلا أقصى الشمال أو أقصى الغرب أو أقصى الشرق أو حتى كذلك أقصى الجنوب، بنلقى إن الاختلاف في الجلابية. كيف بنوصف الاختلاف ده وكيف أهم أشكاله بتكون؟ كده نبدأ بأهلنا ناس الشرق، ناس البيجا. نبدأ بهم. ناس البيجا السواد الأعظم منهم بيتعاملوا بالتعامل الحزبي العقدي مع حزب الاتحاد الديمقراطي السيد محمد عثمان المرغني، وعندهم أزيائهم هم طبعا يعني. فازاي ارتبط بالناس دي؟ الناس بيجوا يلبسوا تمييز الحزب بالزي. إذا هوية للحزب الديمقراطي، وهو أصلا جلابية هوية للشعب السوداني. جميل. بنفس المقياس لو مشينا غرب السودان بنلقى الجلابية اللي هي القصيرة وسروالها طويلة بيسموها على الله هسه اللي بقت شائعة. نعم. سودانية. ديل بيلبسوا دائما أحبابنا ناس حزب الأمة. السيد الصادق المهدي. التراكيب دي كل مجموعة بقت تاخذ حقتها. المجموعات الأساسية اللي بتلبس الجلابية كلهم بيتفقوا على الجلابية الموحدة. الناس اللي ما عندها ايديولوجيات بيلبسوا الجلابية السودانية لأنه دي حقتهم أصلا يعني. نعم. دي تراكيب خلت في فواصل ما بين كل جلابية وجلابيه او منظر ومنظر، حتى الطواقي بتاعتنا مختلفة من حتة لحته. يعني مثلا الطرق الصوفية في اللون اللي بيلبس البرتقالي، في الاسود، في الاخضر. كل مجموعة من الطرق الصوفية، حتى الطواقي دي رغم انه جلابية بيضاء، رغم بياض الجلابية لأن حتى طواقيهم مختلفة. وهذا الاختلاف بيورينا ده لابس اخضر، ده الاثنين فصيل واحد من الحتة الفلانية. ده اسود معاه طاقية سوداء كده، مجموعة ديل مجموعة بيتبعوا ليه الطريقة الفلانية. مع خالص تحياتنا لكل الطرق الصوفية، كل عام وانتم بخير، وانت ومشايخكم بخير، الله يسعدك، ومساعدكم بخير، وخلاويكم بخير، وارجو انه شعبنا يطلع شعب انيق بيحفظ السودان ويحفظ موروثاته وعاداته وتقاليده وقيمه، والتقابه نار ما تموت. جميل. كيف نحفظ عاداتنا وقيمنا في العيد؟ ده مطلوب من البيت، الام تقوم بالمهمه دي بتعاضد الاب. الاب ما الاب حصاله بالمناسبة عندنا في السودان، يعني هو يا ولد. أيوة. كده هرش. لما تهرش اقعد ابدا حوار معاهم، خلي تواصل الحوار بيناتكم راقي، بتبدا من هنا، كل حاجاتك بتبقى من جوا البيت. البيت انت تقوم الصباح تظبط حاجاتك، سريرك، لم فرشك، او ما انت قدوة في النهاية. في النهاية انت لما تبدا هم بيتبعوا الفعل اللي بيشوفوه قدامهم، وكل ما تديهم حاجة جاية عن اذنك بنفس طيبة بتبقى شغله. الصباح بيقوم يزور الملايه، يثبتها، يجيب الملايه بتتفرش، بيفرشها، بيخدها، انا ماشي ماما ماشي كده. لما يطلع ما بيطلع ساكت. امي انا ماشي الحتة الفلانية. ما مامي وحاخذ كده من الزمن. ما مامي امي. لان امي دي حلوة، حنينه. اي امي حلوة. جميل. اي ابوي انا عايز الحاجة الفلانية، ما فاقي لا معلش يعني. اي الشغلة دي تبقى مشكلة. جميل. ما متعقد منها انا، لا، لكن ما بتشبه. احنا عندنا ابوي دي الخشم مليان وامي الخشم مليان. والخشم مليان انا بقدرهم بقدسهم رغم الفوارق اللي بتبقى هسه موجودة بين كل المجموعات من الاجيال اللي الان قائمة يعني. لكن في النهاية بيبقى الوطن سودان، ويبقى الرجل سوداني، وتبقى المراة سودانيه، ويبقى السودان هو فوق الجميع. تفضلي. جميل. يعني انا الليلة لما التزم واكون قدوة في نفسي واعمل حاجاتي بالطريقة الصحيحة والتزم بمواعيدي واحب اي حاجة انا بعملها واعملها بحب. اذا انا كده احييت شعيرة الاحتفال، وده المطلوب، وانا كده احييت العيد، وحتى اللي حاصل له اي ظرف بيكون سعيد. بيكون مبسوط، بيكون حاسس بالبهجه، لانه في ناس حابة تشاركه الوضع الجميل، حابة تطلعه من الجو اللي هو فيه، وحاسه انه احنا يعني ننشر الفرح. ننشر السعادة بافعال بسيطة. الفرح بالحب، الحب بالاحترام، والثلاثة ديل بموسيقى التعامل العادي بدون ما نشز في ايقاعنا او مزيكتنا. لازم، لانه الحتة دي مهمة جدا. انا طالما انا نفسياتي okay، وانا تعاملت مع حاجاتي برقي عالي، تاكدي اذا انا اخطات اعتذر، فهذا اروع الاشياء. قدم لي شخص شيء اشكره عليه، شكرا بارك الله فيك، متعه. لانه لما اجي مرة ثانية هيقدم لي الخدمة بموفور الشغل، وهو عارف انه زول ده قال لي شكرا. انا اقرب منه هسه انا ما قدرت الحاجة اللي عملها لك. فلا بد من انك انت في حين الاعتذار فليبقى الاعتذار، وفي مكان الشكر وليبقى الشكر. لانه ده شيء مهم جدا، لانه الخالق عز وجل ما محتاج لزول. اعملوا آل داود شكرا، آية قرآنية. فتخيل الخالق بيقول شكرا. انت ليه ما تقول شكرا؟ انت هو اسم من اسمائه. انت ليه ما تقول شكرا؟ انت منيع. ايوه اسم من اسماء الله عز وجل. احنا كمان الشكور. بنطبق الحاجة دي. الشكور على وزن فعول اللي هي اقصى درجات الفعل. ادينا. لما انا اقول لك الليلة شكرا لانه انت الليلة شرفتنا بمعلوماتك وبوجودك. لما اجي انا اقول لست البيت اللي تعبانة وواقفه وسوت الملايات ورتبت وعملت شكرا. لما اقول شكرا للي بيستحق الشكر. لما اقول شكرا للي عمل خدمة بطيب خاطر حتى لو ما كان مجبور عليها. زيادة. في البيت جابوا لي صحن ملوخية مثلا. مظبوطة. انا قلت يا سلام، تسلم الايدين. فعلا. بيكلفك شنو؟ بتنسى التعب. بيكلفك شنو؟ والله ولا اي حاجة. جميل. احنا رومانسيتنا زي الحجر يا اخي، دي مشكلتنا، عايزين نبقى دي مشكلة كبيرة جدا. يعني معناها احنا العيد ده احنا نفترض انه احنا ننشر رومانسيتنا ومحبتنا بشكل جميل، وده المطلوب. على فكرة في حاجات جدا بسيطة احنا ممكن نعملها ننشر بها الحاجة دي. مثلا يا سيدي، جميل، مثلا لو احنا مثلا التفاصيل البسيطة، فتح لها باب عربيتها، فتح لها الباب وهو نازل من عربيته، قصدي راكبه جنبه، قال لها شكرا انت الليلة تعاملتي معي بكل الجمال. حاجات جميلة خلي صراحه. عربيتي ما تمشي، خلينا خلينا في البيت. خلينا في البيت، بس قدر البيت عشان البيت ده كويس. عشان البيت يمشي. بالضبط كده. اموره تمشي، نعم. نازل ما عندهم عربية وبيركبوا المواصلات. ركب في المواصلات، ما يركب هو الاول، خليها تركب هي. قعدت امشي اقعد. قعدت جنبها مرحبا، ما قعدت جنبها ما في مشكلة. في النهاية اللي بيبقى عادة انك انت قدمتها عليك. لما تقدمها عليك هي بتقود شغله بكل امانه. بكل حب. وبتبقى الحتة اللي انا قلتها قبل، لابد من انه الامور كلها تمشي منسجمه. هذا الانسجام لا يتاتى الا بهذا الذي يسمى الحب اطلاقا. جميل. لا يمكن. جميل. نعم. الله يزيدنا إن شاء الله من علمه ويسعدك كمان وكمان يا رب العالمين. مشاهدينا ومتابعينا، أكيد أنتم مستمتعين معايا بالفقرة دي، ونواصل مرة أخرى ونقول إذا إحنا عاوزين ننشئ جيل جميل قائم على الفهم، قائم على الوعي، قائم على العلم، بتنصح بشنو بالأفعال البسيطة اللي إحنا ممكن نبدأ بها الآن في هذه اللحظة؟ طيب، أنا سعيد، كل عام وكل الأسر السودانية بخير. وأنت بخير وصحة وزي ما وسلامة. قلت في الأول، إن شاء الله قادم الأيام رخى ورخصة وبترول، والكورونا تكون مشت في 60 داهية. آمين يا رب. اللي عايز أقوله، إذا أنت خلقت جزئية من التواصل ما بينك وبين الأسرة، من المرأة للأبناء الأنجال ذكور وإناث، واتعاملت معاك تواصل بيناتكم، في حوار بيناتكم، في نقاش بيناتكم، كل واحد بقدسية العمر، أكيد بتمشي لقدام وتعمل جيل أنيق، جيل بيحترم الوطن، جيل بيحترم النيل، جيل يحترم الصحراء، يحترم المواعيد، يحترم الغابة، يحترم النيل، كل ديل يحترم مواقيته هو كبني آدم. زي ما الأذان بيأذن تمشي تصلي، طيب ده من ميقات. زي ما بتمشي تصلي، تعال انت ماشي الجامع وانت لابس نظيف عشان ماشي تقيف قدام الله، مرحبا. بنفس المقياس لما تمشي للزول، امشي للزول لانه الزول ده خلقه الله ما خلق نفسه. امشي له. الخلقة دي انت تتعامل معها، يا ولد اطلع في الزمن الفلاني، تعال في الزمن، العب كورة ما عندنا مشكلة، لكن تعال اقرا في الزمن الفلاني. يا ولد الحتة دي ما عجباني، خليه هو بيسال ليه؟ ويا بنت الحتة دي كده. لما تديهم الثقة انهم هم بشر، من الطبيعي حيتعاملوا معاكي بقيمة انه زول بيتكلم معاهم كبير. بس الكبرى اللي انت بتطرحه لهم طرح سلس بانسياب، ما طرح لا يا ولد عيب، ما بصيغة امر ونهي. لا. جميل، صيغة طلب. اصل انت لما تحرم زول من حاجة يا دوب حكاية كانت له. نعم، كله ممنوع مرغوب. بيمشوا. جميل. انا عشان كده دايما بتعامل مع حاجاتي، لما واحد يسالني يا اخي انت كده، اقول له والله يا اخي انا الحاجة دي ما عملتها حبا في الله. الله كده كده حبيت الله، انا بحبه. ما انت زول اللي بتحبه مثلا، انت بتحب بنيه مثلا، دي الطبيعة اصلا، طبيعة الاشياء. الفطرة. قالت لك والله انا دايرة بارد، طوالي تيجي تجيب البارد. احسن حتى لو ما عندك يا بلد. حتى لو ما عندك تتدين. اذا انت اثرت على نفسك. ايوه. هنا الايثار، انا اثرت الخالق على كل حاجاتي لانه خلقني انا، فكل هذا الايثار بيبقى انت اثرت الشافع، اثرت البنية، اثرت الام، اثرت اخواتها وعماتها وخالاتها، فتبقى التركيبة الاسرية كلها مع بعض منسجمه عشان تطلع لك جيل ناعم، جيل راقي، جيل متزن، جيل يعلم ماذا يريد واين هدفه الماشي له. احنا عندنا ما عندنا هدف، معلش يا بنتي انا حقول كلمة، احنا شعب رايح، ما عندنا وجهه ماشي لها. معلش ما تزعل. ده كلام كبير. والروحه دي ما بتجي معالجتها الا ما قلناه في اول الحلقة، الا بالحب. شكرا. نرجع مرة ثانية نقول ان الحب هو اساس كل حاجة، ان الحب هو الذي يدفعنا انه احنا نعمل الحاجة بشكل ممتاز، الحب يدفعنا انه احنا نلتزم بمواعيدنا، الحب هو اللي بيخلينا نمشي في الطريق الصح، وهو اللي بيخلينا نكون عايشين في سعادة. في انسجام وفي أناقة فكرية وأناقة ذوقية على كل المستويات. متابعي ومشاهدي قناة الشروق أينما كنتم، خليكم معنا، نطلع فاصل قصير ونرجع مواصلين بقية فقراتنا في برنامج تواصل في أول أيام عيد الأضحى المبارك. خليكم معنا. أعزائنا، نواصل فقرات برنامج تواصل من أول أيام عيد الأضحى المبارك. عودة إليك عزيزنا الضيف. حقيقة إحنا سعيدين، ولو في وصف لكلمة سعادة أكثر من كلمة سعادة أنا بقول لك إنه إحنا سعيدين بك جدا بوجودك معنا الليلة. أثريتنا بمعلوماتك، وبعدين يعني دائما العلم بيرفع الزول. يعني أنت قرأت كثير، أنت قضيت فترة الحجر المنزلي اللي فرض علينا في الفترة المنصرمة، يعني إنك قرأت العديد من العناوين بالعديد من اللغات كما تحدثنا في الفاصل. تحدثنا أكثر عن كيف استغلالك كان للوقت. أنا حقيقة عايز أقول حاجة. أنا قبل الإعلان إنه في حظر كنت قعدت في البيت لأنه كان عندي شغل كثير جاري وسفريات كثيرة، فالقعدة جات والكورونا والحظر جاء كله مع بعض. فكنت أنا المستفيد حقيقة، لأنه قعدت تقريبا 117 يوم، 117 يوم، وقريت فيها 21 عنوان ما شاء الله، فيها السياسة، فيها الثقافة، فيها الشروحات الإسلامية من القرآن الكريم، فيها القصائد الشعرية الشعبية، فيها الدواوين الشعرية الضخمة لكتاب كبار. فحقيقة أيضا في كتب لعلم النفس برضو كانت موجودة. فحقيقة كانت الحاجة مثرية جدا، لأنه الواحد طول السنة جاري، فال 117 يوم كان بالنسبة لي مغنم، استجمام عقلي وجسدي بالضبط كده. لأنه كنت ما أنا بس، حتى الناس اللي جيراني كانوا مبسوطين انه بيجوا يقعدوا معي وبيقروا، ودخلت فكرة انه الناس تقرا. انت هديتهم على انهم يستغلوا وقتهم بطريقة لانه الناس معتمدة برضه على الخبيز. لا لا اخي اقعد، لانه قرايه الكتاب ممتع، لانه انت الكتاب ما بتدور عينك. حتى واحد كان بيقول لي يا اخي تعالى يا استاذ انت بتقرا بدون نظاره؟ قلت له نعم، انا ما قاعد اشخط في البتاع بتاعت ما بتأذي عينك، محافظ لا عليها، لانه الورق فعلا مفيد للعين، واذا الاضاءة جيدة وانت ما بتتعب ولا تعمل لك صداع وكده، لانه القراية واحدة من الحاجات اللي بتخلي الذهن متفتح. جميل. وبتبقى اعمالك للحاجة من خلال موروثك اللي انت ورثته من الكتاب اللي انت بتلقاه جليس لك انيق، لا بيتعبك ولا بيزعلك ولا عنده كلام معك، هو بيديك ما بياخد منك. جميل. فدي حاجة كويسة جدا، والواحد استفاد من الحاجة دي بطريقة ايجابية. نعم، لانه حقيقة الكتاب ما خير جليس بس، حقيقة يعني خير جليس انيق. جميل. ما في معنى واحد يكون جليس وبيتكلم معاك يتونس معاك وخير في الونسه بس، لكن ما عنده فائدة، لكن ده على كل النواحي. نعم. إذا دي كانت دعوة منك إنه الناس بكل الحب تستغل أوقاتها وتستغل طاقاتها في إن هي تعمل حاجات جميلة كانت مؤجلة، لكن في ظل هذه الجائحة الناس تستغل الموضوع من ناحية إيجابية وتستغل زمنها. نعم. كل الشكر لك وكل التقدير وكل التحايا لوجودك اليوم معنا في استوديو. أنا سعيد بوجودي في قناة الشروق، وسعيد الطاقم كله، بقول لهم كل سنة وانتم طيبين بلا فرز. وتحية خاصة لابن العزيز ناجي فاروق، وتحاياي الخاصة جدا لأهلي في الشمال، قريتي سركمتو، أقول لهم كل عام وأنتم بخير، وبلغة النوبية كوريغانيا نيلو ورونغو رتيجة، وكل الأحباب في السودان كل عام وأنتم بخير. ما أقول كل سنة وأنتم طيب لأنه السنة دي فيها مشاكل، خلونا بالعام. نعم. لأنه العام فيه دائما الخير. كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم موفوري الصحة والعافية، كل عام وأنتم متمسكين بهذا الوطن وبعلم هذا الوطن وبنيلين الوطن وصحراء الوطن وغابة الوطن. شعب أنيق يهب ويمنح، ونتمنى لكم كل التوفيق. شكرا لك وشكرا للمجموعة معاكم، وإلى ملتقى مرة أخرى في حتة ثانية، كل سنة وأنتم طيبين. الله يسعدك ويسهل أمرك. إذا أعزائنا المشاهدين متابعي ومحبي قناة الشروق صوت الثورة السودانية أينما كنتم داخل وخارج السودان، كانت هذه حلقتنا لليوم من برنامج تواصل في أولى حلقات عيد الأضحى المبارك، وبنقول لكم كل عام وأنتم بخير، ودائما يا رب تامين ولامين والقابلة على أمانيكم يا رب العالمين. وإن شاء الله يعني كل السمح جاي في الطريق، وكل الشكر لكل من تابع هذه الحلقة، وكل الشكر لكل من ساهم أن العيد يكون عيدين باللمة وبالجمال وبالحرص على التباعد الاجتماعي كذلك أيضا. ونقول لكم إن شاء الله يا رب كل أيامنا شال الفرحة والسعادة. دمتم في حفظ الله ورعايته إلى حين الملتقى في حلقات أخرى. استودعناكم الله الذي لا تضيع ودائعه.